مرحبا، أنا مي بربر وبرحب فيكم بحلقة جديدة من بودكاست The Creative Hustle. ضيفي بحلقة اليوم هو أمير السبكي. أمير لايتنج ديزاينر، صنف كأحد أفضل لايتنج ديزاينرز بالعالم تحت سن 40 under 40 list. هو أيضاً موسيقي ومتعدد المواهب. أمير حدثني عن كتير أشياء مهمة إلها علاقة بكيف ممكن نعزز الطاقة الإبداعية، كيف ممكن الشخص سواء كان موهوب أو لا يبني عنده طاقة إبداعية ممكن يستفيد منها بحياته اليومية وأيضاً حياته المهنية. بشاركنا قصة نجاحه وبشاركنا مشواره وبشاركنا كمان أمير نصايح مهمة ممكن نطبقها كممارسات يومية لحتى نكون أشخاص أكثر سعادة وأكثر إبداعاً. بس قبل ما نبدأ بالحكي خلينا نبدأ بالسمع ونسمع أمير السبكي عم يعزف على الهاند بان، الآلة اللي كتير حلوة اللي بيعتمدها، ونبدأ الحلقة بصوت الموسيقى. Beautiful. خلينا بس نسمع موسيقى وبلا نحكي. أمير, this is beautiful. أروع من الكلمات، أروع وأعمق لأن الإحساس يفوق التعبير. يعني أحيانا إحساس البني آدم بيكون أكثر قوة وصراحة ووضوح وأونستي وانفتاح عن الكلمات المحدودة بالعقل واللي ينفع يتقال واللي ما ينفعش يتقال. طب مثل هيك معزوفة هلأ دقيتها، أنت متدرب عليها ولا عم تلحق إحساسك أو في نغمة معينة أو خط ماشي عليه؟ في نسبة من التدريب ونسبة من الإحساس. يعني هي عمر مستحيل ألعب نفس القطعة أو المقطوعة مرتين exactly the same، بس فيها أساسيات، في بيسموها structure، في فورم للموسيقى ناتج عن التدريب وعن التعلم مع مدرسين وماسترز في الآلة، ولكن في الآخر بترجع للبيرسونال فيلينج، الإحساس الشخصي. غير كده هتبقى روبوتك وميكانيكية، يعني أنا لا أرى لها أي قيمة خالص. الناس لها أولويات مختلفة. أنا بالنسبة لي الأولوية مش إن المستمع يقول واو. أنا بالنسبة لي الأولوية إن المستمع يوصل له إحساس، يعني كان الإحساس ده ممكن دمعة حزن أو ذكرى حلوة أو خوف أو حب أو أيا كان.
أنا بطلعها من عندي as pure as possible، وبس بتمنى إنها يستقبلها المستقبل بنفس البيوريتي. بالحديث عن الإبداع، كونك مبدع أمير، مو بس بالموسيقى، هلأ شفنا جانب واحد من مواهبك الإبداعية خلينا نقول، بس أنت كمان لايتنج ديزاينر، وأنت شخص متعدد المواهب. بدي أحكي عن موضوع أو مفهوم الإبداع. هل الإبداع مثل ما يمكن الكتير بيظن أو بيفسر إنه هو ملكة أو موهبة، يا أما أنت مولود بنقول هذا الشخص موهوب لأنه مثل كأنه خلق بهالموهبة؟ هل هو تالنت موهبة، ولا هل الإبداع ممكن يكون مهارة مكتسبة أو سكيل؟ عشان أول وجهة نظري في هذا الجدل الصائر بين إن الإنسان مولود مبدع ولا بيتعلم الإبداع، في هقتبس مقولة من ميوزك بروديوسر من أكتر الناس اللي بحبهم، أنت عارفة ريك روبن. هو قال إن الإنسان بيولد مبدع. الإبداع هو، لو خدنا كلمة إبداع، هي جاية من المبدع البديع، هي جاية من الأول من الخالق. creativity is coming from creation is coming from a creator، الخالق. فإحنا بنتخلق في الدنيا دي already عندنا إبداع. والدليل على كده ان بتشوفي الاطفال وهم صغيرين عندهم قدر لا نهائي من الكيوريوزيتي، الاستكشاف، عايزين يستكشفوا كل حاجة. بياخدوا أكل بيحطوه في بقهم، بيحاولوا they wanna taste it, they take sand, they put it in their mouth. يعني هم عندهم exploration غير محدود، اكتشاف وفضول رهيب غير محدود بأي قواعد للصح والغلط. وده أصل الإنسان هو كائن مبدع. السبب إن في بعض الناس لما بيكبروا بيبقوا مبدعين في نظر المجتمع، إن هم اشتغلوا على هذا الإبداع. والسبب إن في ناس تانية ما بتكونش تبدو مبدعة، إن هم كبتوا هذا الإبداع بحجة إنه ما يصحش أو غير مناسب للمجتمع، أو المجتمع عايزهم يكونوا سيريس، أو إحنا مش هنكبر بقى وننضج على مفهوم خاطئ إن النضج يعارض الكرياتيفيتي والفن والإبداع والانطلاق في الأفكار. فكلنا مولودين مبدعين، ده في وجهة نظري وأنا مقتنع بيها جدا، لأن الإبداع من روح ربنا سبحانه وتعالى اللي زرعها فينا، من خلق العالم الجميل كله إبداع. لو بصينا حوالينا على الشجر والبحار والسماء والنجوم، كل حاجة فيها إبداع، فيها فن. مزبوط. ذكرتني بشغلة إنه هلأ أنت برأيك إنه الإنسان ممكن يكتسب الإبداع أو ممكن يحافظ على شيء already هو مخلوق فيه حتماً؟ يعني تؤمن إنه الإبداع هو موجود فينا كلنا، بس الإبداع هو حالة بلاي، حالة لعب، حالة اكتشاف. شو هو الإبداع؟ الإبداع هو طبعا في لعب وفي اكتشاف وفي تجربة وفي مغامرة وفي ريسك وخطورة، ولكن لو حبيت اختصره في كلمة واحدة، هو تعبير. هو تعبير حقيقي غير مشوش وغير مشوه بما يظنه الآخرون. يعني أنا عايز أعبر عن نفسي الوقت حالا بإحساسي، هو ده الفن. طب طريقة التعبير هي بتاخد شكل معين، قد تكون موسيقى، قد تكون فيلم، شعر، كتابة وغيره. الشخص يلي ممكن خلينا نقول قمع الحالة الفطرية اللي أنت بتقول إن هي الحالة الإبداعية اللي عنده، نظراً لا يمكن تطلبات أو ضغوطات مجتمع، وظيفة معينة أو اتجاه معين أخده بحياته، ممكن يرجع to awaken أو يفيق، خلينا نقول الإبداع، ممكن يرجع يكتسب مهارة ليعبر فيه عن ذاته. أعتقد أنه ممكن جدا طبعا، وأنا متأكد أن أي إنسان لو خد فرصة يعبر عن ذاته بشكل منفتح وليس فيه خوف ولا قلق من رأي الناس، وهل هكون لما هغني صوتي هيبقى حلو ولا وحش، لما نحط كل المخاوف دي على جنب ونبدأ فعلا نجرب أنشطة مختلفة، الألوان فنية مختلفة، أكيد كل واحد فينا هيطلع مبدع في حاجة واحدة على الأقل. على الأقل إن ما كانش أكتر. يعني أنا دايما بدخل في نقاشات مع أصدقاء اللي يقولوا لي إحنا عمرنا ما لعبنا موسيقى ومش متخيلين إحنا ممكن نبقى artistic، إحنا we have a deaf ear, deaf tone، مصطلحات كثير حطوها على نفسهم to limit their abilities. إمكانيات. أيوة. إحنا عندنا إمكانيات رهيبة. يعني أنا ليا تجارب مثلا مع ناس في عيلتي، مثلا أولاد أخويا
ابن اخويا سليم، انا لازم اقول اسمه عشان انا بحبه جدا. لما كنت بلعب هاند بان او اعمل نوع من انواع الايقاع، كان يلحقني بايده وهو عنده سنه. واو. سنه واحده قاعد على الارض لسه ما بيمشيش، وحطيت له قدامه درام طبلة وقعدت ألعب وهو يعمل زي بالظبط لما بلعب 3 مرات هو بيلعب 3 مرات. يعني شيء incredible. أنا ما كنتش مصدق إن قد كده إحنا عندنا استعداد نلقط ونستشعر الفن والموسيقى والإيقاع والجمال الحياة من نعومة أظافرنا، ومع ذلك لما بنكبر بنبدأ نحس لا أنا عيبة بكون مثلا corporate person أو بانكر أو كذا، ويكون عندي هوبي إن أنا بلعب جيتار أو بلعب درامز أو برسم أو برقص أو بكتشف نوع من أنواع الفن، النحت، الفخار. يعني الناس بتحس إن ده نقص من their professionality. أو أيوة يعني قديش شخص بروفيشنال أو مهني بالزبط. بتحس في advantage للأشخاص اللي ممكن يكتسبوا المهارة versus الشخص اللي مولود من زمان نعرف إنه هو من هو صغير بإيده خفيفة بهالشغلة، أو راقص مبدع أو فلكسبل مرن بيلعب باليه. بتحس إنه الشخص اللي بيتعب على المهارة في عنده ممكن تكون أفضلية أو إيجابيات أكتر. هو احتمال يكون إن إحنا برضو عندنا فكرة إن المبدع المحظوظ اللي اتولد مبدع وعنده موهبة مش محتاج يشتغل، وده في الحقيقة غلط. يعني مهما كان المبدع وحجم التالنت أو الموهبة عنده عالي جدا، محتاج يشتغل عليها. لأن لو ما اشتغلش عليها أولا ممكن يفقدها، وعادي إن الإنسان يفقد موهبة لو بطل يتمرن عليها. بذكر الرسمي، أنا كنت برسم وأنا طفل، كنت رسام في الفصل لدرجة مخيفة، وبعدين على وقت الجامعة اشتغلت بالانجينيرينج والمذاكرة إلكترونيكس أو ميكانيكال انجينيرينج، وفقدت تماما الشغف بالرسم. بس استعدته بس ان انا كنت بطلع مع اصدقائي في قسم عمارة في الجامعة وارسم معاهم عشان ارجع الاحساس. بس مع الوقت كم مشروع ساعدتم فيه كتير. كان كل الفري هاند، كل اي حاجه ليها علاقه بالفري هاند والتحبير المشاريع وكذا. كان انا ايام اول سايد هاسل عندك كان الرسم. كان الرسم. كنت بشرح لهم في عماره ازاي يشوفوا البرسبكتيف من المنظور الثالث يعني انا كنت الحته دي بالنسبه لي طبيعيه جدا. وقفت اشتغل عليها وركزت في النيردي سايد اوف انجينيرينج اند الكترونكس اند بيكامينج لايك اينشتاين. وبعدين فقدتها تماما. يعني من كام سنة حاولت أرسم تاني، لقيت نفسي إيدي بيسموها بالعربي صدت، يعني بقى فيها صدى يعني. ومع الوقت اشتغلت على وقت كوفيد مع تيتشر، واشتغلت على رسم تاني عشان أرجع تاني، بس طبعا صعبة جدا. فدليل على كده اللي أنا عايز أقوله إن مش بس الإنسان يكون موهوب ده كفاية، لازم يشتغل على الموهبة. يا إما هتضيع منه، يا إما الحل التاني والأخطر إنه هيسيء استخدامها. هيستخدمها بشكل فيه حرفية ولكن ما فيهوش رسالة ولا إحساس. وكونك اليوم بالإضافة لكونك موسيقي أمير، أنت لايتنج ديزاينر، تم تصنيفك كواحد من أفضل 40 لايتنج ديزاينرز تحت عمر 40، so 40 under 40. لا أيام ما كنت تحت 40. هلأ ما رح نقول عمرك، بس now you're above 40. yes. 40 under 40 لايتنج ديزاينرز huge. وقمت بتصميم واجهات يعني عمارات مختلفة، لأبنية مختلفة، من برج خليفة لمبنى بيئة يلي أنا وأنت بنحبه كتير، لتصميم المساجد، إنارة المساجد. قديش مبدأ الإنارة أو تصميم اللايتنج كيف بدأ معك، وشو هالتخصص هذا الغريب والمميز واللي بنفس الوقت بيضيف كتير بالتجربة المعمارية بس بدون ما نحس يمكن فيه كتير مثل ما بنقيم، خلينا نقول، المعطيات التانية بالعمارة؟ مزبوط. المجال ده بالنسبة لي شيق جدا و very very interesting، لأن أنا من دراستي الهندسة كنت بشتغل مع والدي، ووالدي هو معلمي وأستاذي اللي اتعلمت منه طول عمري لغاية النهاردة بتعلم منه. هو شغله كان هندسي أكتر، electronics engineering electrical engineering. فمن ضمن المجالات اللي اشتغلنا فيها من زمان قوي كان ال LED screens، شاشات ال LED الكبيرة. ومن الشاشات ال LED من سنة 2000 2002، الكلام ده من زمان جدا، ما كانش لسه اللايتنج باستخدام ال LED موجود. ولما طلع اللايتنج باستخدام ال LED أنا قلت لوالدي، قلت له لا يعني مستحيل، ال LEDs دي لمبات صغيرة كده بنحطها في ريموت كنترول عشان تبين اللون أحمر لما يكون بتضغط على الزر، فإزاي هننور بيها؟ قال لي لا، this is the coming technology. كان عنده هو رؤية
بدأنا نشتغل فيها وأنا مش مقتنع. ومع الوقت من أوائل تبنى من 2002 2004 بدأنا نشتغل بالLED lighting. وبدأ مع الوقت بدأت أقتنع أكتر إن هي فعلا ده coming technology، وكل اللايتنج القديم ده هينتهي مع الوقت وهيبدأ ال LED هو اللي take over. بالتدريج دخلنا في مشاريع ال LED lighting، إضاءة الواجهات، إضاءة الداخلية أحيانا. أنا في اللحظة دي بقى حصل لي الشيفت اللي هو رجع تاني الجزء الارتستيك الكرياتيف بتاع زمان. بدأت أشوف لا، أنا اللايتنج بالنسبة لي مش منتجات، اللايتنج بالنسبة لي applications، استخدامات. ازاي اقدر استخدم عفوا اللمبه دي او المصباح ده ان انا اطلع منه احلى ما يمكن من الاوبجكت اللي هنور عليه. من هنا بدات ادخل في موضوع اللايتنج ديزاين واركز جدا جدا على اضاءه الواجهات، الفساد لايتنج، واخدتها باحساس 70 الى 80% ارتستيك و20 الى 30% تكنيكال، بما ان عندي التكنيكال باك جراوند يعني. صح. فبس فلغايه النهارده انا كل ما بشتغل عليه وكل ما بصممه هو بيكون نابع من الاحساس الفني للاضاءه. الجاب او الفجوه اللي في السوق دايما بتكون ما بين الناس اللي تكنيكلي شطار جدا في الاضاءه، فاهمين يعني ايه كشاف اضاءه ومواصفاته واللكس واللومنز وكذا وكذا، والجانب المعماري من المعماريين اللي هم عايزين يشوفوا شكل معين يخدم التصميم المعماري اللي هم صمموه بغض النظر عن الفنيات. أيوة. الجاب في النص بين الاثنين دول كبيرة، وانا بحاول والحمد لله نجحت الكام سنة اللي فاتوا ان انا املى الجاب دي، ان انا بعرف اتكلم لغة المعماريين وبعرف اتكلم لغة المهندسين اللي بيصمموا الإضاءة. يعني جمعت الجانب الفني مع الجانب التقني. بالضبط. موقف حصل لك أمير، موقف كان يمكن علامة فارقة بمسيرتك، قد لا يكون موقف إيجابي، ولكن قرار حرمانك دخول دولة معينة أثر يمكن كتير على حياتك ويمكن سبب لك مخاوف، ولكن قادك بشكل من الأشكال لأحد أهم مشاريعك. خبرنا عن هالتجربة وكيف تعاطيت معها. والله القصة دي يعني بالنسبة لي قصة ايموشنال جدا، لأن هي كان عارفة لما تحسي إن ما أسميها باللغة العربية يد الله الحانية. لما تحسي إن ربنا سبحانه وتعالى بإيده كده بيزقك بيبوش يو towards something good. قد ما تسكرت معك الابواب بتكون لها الهدف هذا. وما تعرفيش جاي منين، بس انت عندك ثقة ان في حد بياخد باله منك taking care of you. فكان في فترة حصل خطأ من عندي في وقت السفر في السعودية، وحصل لي بان من ان انا ارجع تاني بعد 10 سنين في السعودية. كان عندي شركتي هناك وحياتي وبيتي وسيارتي وكل حاجة. I couldn't go back. يعني حاجة غريبة جدا جدا. عندهم كان في حاجة اسمها تأشيرة خروج وعودة got expired، حاجة قصة يعني طويلة مش هندخل في تفاصيلها. administrative، بس النتيجة كانت انه ما عاد فيك ترجع لك. فقعدت شوية في مصر كده بقى على البحر، بقى ريلاكس، بقرا، بقى ميديتيت، مطمن جدا. معرفش ازاي سبحان الله كنت مطمن، حس ان it sounds like a disaster، تبدو ككارثة، بس أنا عارف إن في خير جاي من وراها. معرفش. وأهلك يعني عائلتك وأصدقائك كل الناس قلقانين، وأصحابي بيكلموني من السعودية، أنت هتعمل إيه؟ طب وبعدين؟ طب وكذا. أقول لهم يا جماعة أنتوا قلقانين ليه؟ أنا مش قلقان، أنا مطمن، أنا عارف something is being cooked، في حاجة بتتحضر لي أنا معرفهاش. سبحان الله جيت على دبي، قلت هبدأ شركة، وبعدين بدل ما أبدأ شركة جت شركة من السبلايرز اللي كنت بشتغل معاهم طول عمري. قرروا قالوا لي لا تعالى انضم للشركة عندنا وخليك معانا. وانا ما كنتش محبذ فكرة ان انا اشتغل موظف في اي مكان، فهم بصراحة ادوني الاحساس ان انا مش موظف، ان انا كأني صاحب الشركة وبتعامل بحرية تامة يعني. انا شوية فري سبيريت، فبالنسبة لي موضوع working hours و30 يوم اجازة في السنة والكلام ده مستحيل يعني. لو يعني ممكن يعني صعب تتقيد بالشروط، صعب جدا جدا جدا. مش عشان حاجه، انا ممكن التزم بالحاجات ويبقى عندي ديسيبلين في الحاجات اللي انا عايز اعملها، لكن ما اقدرش يبقى عليا رقابه شديده. طبيعتي، فواحد يرضى يعترف بطبيعته يعني. هم تقبلوا ده والحمد لله it flourished، يعني الموضوع أظهر كويس جدا جدا في الشغل. فالمهم بعد ما جيت بعدها ب6 شهور لقيتهم بيقولوا لي احنا we are bidding لبرج خليفة و if we get the job would you like to be the project manager. فطبعا كانت بالنسبة لي shocking. قلت لهم يعني it's a great responsibility، بس طبعا I'm happy to do it. بعدها بشهرين كده خدوا المشروع وقالوا لي خلاص انت مدير المشروع. واو. في اللحظة دي بقى اتكشفت لي
الحجب وعرفت ليه أنا I was kicked out of Saudi kind of. It looks very يعني حركة عنيفة تعتبر، بس طلعت من دي عشان أروح لده. سبحان الله. أهم ريفرنس فينا نقول لليوم، يعتبر أهم ريفرنس، أكبر ريفرنس. أنا بالنسبة لي أهم ريفرنس هو مشروع بيئة بالنسبة لي، لأنه هو في عمق مختلف عن برج خليفة. برج خليفة is a beautiful project, extremely challenging، وكان الموضوع معجزة. يعني هو 2 جينيس وورلد ريكورد تكنيكلي أو تقنيا. الموضوع تحقيقه كان صعب جدا جدا جدا، واتحقق الحمد لله. فده طبعا تحدي رهيب. ولكن أنا بالنسبة لي بيئة هو my baby girl بسميه. يعني بقول دايما هو my baby girl لأن it's too beautiful to be a boy. لا فبيئة هو من تصميم معمارية زها حديد، فيمكن لمسة الأنوثة موجودة طبعاً بالمبنى. طبعاً. بس وأنا وأنت بنحب البيئة جروب كتير، ويمكن هاي سر تعرفنا على بعض، نسيتنا اشتغلنا مع نفس الكلاينت، نوجه لهم تحية أكيد. تجربتك اللي ذكرتها هلأ من شوي بتسليم والإيمان أنه الأفضل قادم، وفعلا هذا الشيء قادك لهالنجاح ولهالمشروع الكبير اللي ذكرته من شوي اللي هو برج خليفة. بخليني أسألك عن تقاطع بشخصيتك، ما بعرف هو مصادفة أو لا، بس هو جانب اللايتنج اللي هو الإنارة بعملك البروفيشنال خلينا نقول، والإنلايتنمنت اللي هي التنوير أو الاستنارة اللي هي من جواتك، اللي هي فيها جانب روحاني جانب إيماني. قديش في هالتقاطع بحياتك كأنت كنهجك بالحياة بين اللايتنج والإنلايتنمنت؟ هي ملاحظة لطيفة جدا انتي اللي قلتيها صراحة ونبهتيني ليها، وهي فعلا لقيتها يعني relevant جدا ليا. الانلايتمنت ببساطة شديدة هي ان احنا بنكون واعيين صحيين مركزين عارفين حقيقة الامور، مش مخدوعين بالقشور والاشكال الخارجية. لما نبص على حقيقة امور الحياة انا بقول دايما we think too much of ourselves. احنا بنفتكر نفسنا حاجة كبيرة قوي وبنعرف نكنترول الامور، مع ان احنا واحد فينا في لحظة ممكن يفقد عمره، ممكن يفقد ماله، ممكن يجيله اموال كتيرة جدا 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 من مصدر لا يعلمه، ممكن صحته اللي بيحافظ عليها تضيع، وممكن يبقى للأسف مهمل في صحته شوية بس ربنا يكرمه وأموره تتحسن. احنا our control on things is very very limited. ده في وجهة نظري، وده الحياة بتثبته لي كل يوم. كل المشاريع اللي عملت فيها مجهود رهيب ممكن أكون ما كسبتهاش، ممكن أكون I lost the project. وفي مشاريع تانية في المقابل بسبب المجهود اللي أنا عملته في مشروع بيجي لي مشروع تاني بدون أي مجهود. وهكذا في الحياة في حاجات كثيرة جدا. مش معنى كده ان احنا ما نشتغلش، بالعكس نشتغل we do our best، ولكن نفصل جدا العمل من النتيجة. النتيجة مش بتاعتنا، النتيجة بتاعت ربنا سبحانه وتعالى. اللي ما بيؤمنش بالفكرة دي بتاعت اليونيفرس بتاعت الحياة ايا كان، بس هي مش في ايدينا، وده اللي احنا بنتعلمه كل يوم. اللايتنج هو وسيلة تعبير عن الجمال. لو وسيلة تعبير عن الجمال دي مستقاة أو inspired by الإيجو والبرسوناليتي وأنا قوي وأنا شاطر، هتطلع شكلها حلو بس ما فيهاش روح. لو هي الفكرة الإضاءة مستوحاة من الناس، من حب الناس، من أنا مثلا بحس إن أنا أكبر حلم ليا إن أنا أعمل لايتنج على مبنى والناس تقف تبتسم وتقول هو أنا كنت بفكر في إيه قبل ما أشوف المبنى ده. they lose themselves، يفقدوا كل القلق. مثل الحالة اللي عايشنا إياها بالموسيقى لما بدأت الحديث اليوم. هالحالة وأنا بتذكرك صراحة في مشهد ما بنسى، كان بقمة أبو ظبي الثقافية. شفتك بس ما شفتك باللوك تبع اللايتنج ديزاينر، كل مرة بتبدل هاتس أمير. شفتك بهيئة الموسيقي وكنت عم تعزف على الهاند بان، وكانت الشاعرة نجوم الغانم عم تلقي الشعر، والقاعة كلها في حالة صمت، بس الصمت يلي فيه عمق كتير، ووصلت لنا حالة إحساس لدرجة كان في مقطع عم تتحدث فيه وهي عن المطر وانت كانت إيدك على الهاند بان. حالة رائعة عيشت إياها. كيف بتغذي الإبداع جواتك؟ هل في عندك ممارسات يومية، عادات يومية لحتى تقدر دائما هالطاقة هي دائما تكون متجددة عندك؟ الإنسان اللي بيعتبر نفسه مبدع أو كرياتيف لازم يحافظ على النعمة دي،
ويشتغل عليها دايما. فمحتاجين نعمل مديتيشن، محتاجين نقعد على البحر، نشوف طبيعة، نقعد في مكان بعيد عن الديستراكشنز. كيف تعمل مديتيشن؟ احكي لنا شوي عن المديتيشن للمستمعين يمكن. بس انا أو رأيي كيف يبدوا احنا من اخطر الحاجات في حياتنا اليومين دول اتصلنا بالسوشيال ميديا المستمر والديجيتال ديفايسز اللي حوالينا في كل مكان. بالرغم ان انا واحد الكترونكس انجينير، انا غير محب للالكترونكس، انا بحب الطبيعة واحب ان افصل عن التليفون واللابتوب والكذا لمدد محترمة. يعني الناس ساعات بتزعل مني ان انا ما بردش على التليفون مثلا فترات، بس انا فعلا ما بهتمش بوجود التليفون خالص. التليفون ده هي أداة بنستخدمها نتصل ببعض، نطمن على بعض بس، لكن مش مفروض أكون ستاند باي عليها طول الوقت. فأنا مثلا كمثال بنزل كل يوم الصبح على البحر. أنا الحمد لله حظي إن أنا ساكن على البحر مباشرة، فبنزل أقعد على البحر كل يوم من حدود الساعة 6:30 أو 7 الصبح ل 8:30، وبلعب هاندبان شوية، ألعب شوية ميوزك، أقعد شوية أبص على البحر كده وأتأمل في المنظر الجمال، الطبيعة، أسمع صوت الموج. بحاول أطلع من ذهني ومن عيني أي حاجة تشتتني عن الكلام ده. بقى باخد يعني بغوص بعمق في الطبيعة فقط. وليش التأمل مهم برأيك؟ وكيف ممكن الواحد يبدأ كممارسة إذا ما ساكن قريب من البحر مثلا؟ كيف ممكن يبدأ بالتأمل؟ هي فكرة التأمل مش زي ما أحيانا الناس بتفتكر إن هي زي الأفلام كده، تقعد تحط إيدك على رجلك وكروسينج ليجز وتبص في السماء أو تفصل تماما دماغك ما تفكرش في أي حاجة. لا، التأمل هي إنك تتأمل فيما يهم في الحياة، الحاجات المهمة بجد، بدون ما تفكر. يعني انت ممكن بتكون عم تتأمل، عم تسمع صوت بحر، عم تسمع صوت موج، بتكون عم تفكر ولا بتحاول انك تسايلنس صوت افكارك؟ فكرة المديتيشن او التأمل دي يعني هي تشالنج رهيب. يعني ما فيش حد يقدر يدعي ان هو بيثبت عليها طول الوقت وبيحافظ على نفس الكواليتي اللي هي يقولوا ان احنا لازم نوصل لنقطة ان انت ما بتفكريش في اي حاجة خالص، void, complete nothing, vacuum in your mind. ده مش بيحصل دايما، ده بيحصل احيانا، ولكن هي اي حد ممكن يمارسها. الموضوع مش معقد للدرجه دي، ولا هو درجات المونكس لا اكيد لا خالص. بس فقدت شو يعني، شو هي الفائده؟ هل هو انه بتفضي مساحات بدماغك؟ هل هو كيف هذا الشيء بينعكس ايجابيا على الابداع؟ هحكي لك قصه تشرح لك من وجهه نظري فايده المديتيشن والسبيريتشوال يعني انرجي في الابداع. بيئة كمثال، أنا أكتر مشروع بحبه في حياتي بسبب الموضوع ده، بسبب إن أنا كل ما يبقى عندي مشروع دايما العقل بيشتغل. طب هنعمل إيه مختلف المرة دي؟ طب إيه اللي هيكون كرياتيف؟ طب إيه التكنولوجي بتسمح بإيه؟ طب إيه الليميتيشنز؟ طب إيه الكلاينت ريكويرمنتس؟ طب إيه المعماري؟ أنا في بيئة I switched everything off، قفلت كل حاجة. أنا بس قررت to follow my heart، هشوف إحساسي هيقول لي إيه وهعمله. خدت الانبوتس بتاعتي، سمعت للكلاينت، قعدت مع المعماري التيم بتاع زها حديد، سمعت منهم هم عايزين ايه، ليه عايزين يبنوا المبنى بالشكل ده، ليه في اللوكيشن ده، بيئة ايه وجهة نظرهم ان هم يجيبوا زها حديد تعمل المشروع زي ده. وسمعت كل حاجة وخلاص، خدت كل الانبوتس. انا completely shut down my brain. انا مش هفكر، انا هنتظر باحساسي يجي لي الفكرة، لان انا مؤمن ان الفكرة من عند ربنا سبحانه وتعالى مش مني. بس أنا عشان أستقبل فكرة I need to clean myself, to clean the vessel. لازم أنظف الوعاء اللي يستوعب الفكرة اللي جاية من مصدر عالي جدا جدا، راقي جدا، وتكون أقل تلوثا مني بقدر المستطاع، عشان تطلع بنفس البيوريتي، بنفس النقاء والطهر. فقررت أروح أقعد على البحر في جبل علي لوحدي 3 أيام، وقفلت تليفوني، سكرت تليفون، خدت معايا الايباد بس عشان تبقى صورة المبنى جنبي عشان اقدر اشوفها. وكل يوم كده ابص على الصورة دي بس مرة واحدة او مرتين، وبقيت اليوم كله انا قاعد ريلاكسنج على البحر، مديتيت، بعمل يوجا، بسمع مزيكا، ومنفصل عن العالم. مفيش تليفون، مفيش واتساب، مفيش انستجرام، nothing. بعد 3 أيام وانا قاعد بتفرج على البحر، جت كده نسمة ريح، فبصيت على الرملة. وانا طبعا في عمق الفكرة ده، دي فايدة بقى المديتيشن، ان انت بتنظفي كل الشوائب والرواسب والفيرز والحياة والعيلة والصحاب والفلوس،
بنطلع كل ده بره وبتنظف الانترنال سبيس تو ريسيف. في اللحظة دي بصيت على الرملة، لاحظت ان الويند بيحرك الرملة، لقيت كده بس حبيبات رملة خفيفة طارت من المكان ده جت هنا. مين فينا ممكن يلاحظ ان رملة طارت من الهواء راحت على الكتلة الرملية اللي جنبها؟ إلا إذا كان متواجد ومركز وواعي مظبوط. لهاللحظة، present، موجود Present. بالكامل في هذه اللحظة. والموضوع ده أخذ 3 أيام من تفريغ الراس والدماغ والذهن من كل الأفكار لتكون بهالحالة الصفاء. ليكون بحالة الصفاء دي. شفت أقل من الثانية اللي حصلت دي جابت لي الفكرة على طول immediately. قلت طيب الرملة بتتحرك من الريح، طيب بيئة مبني بالصحراء، the building looks like sand dunes، هو أصلا يشبه كثبان الرملية، وإيه اللي بينشئ الكثبان الرملية؟ هو حركة الريح. فإيميديتلي جت في دماغي الاتصال، اللينك بين اللايتنج والويند. فأخدت الفكرة وقلت خلاص يبقى الفكرة إن احنا هنعمل لايتنج على المبنى that interacts with the wind، بيتفاعل مع سرعة واتجاه الريح. وهذا كان الكونسبت اللي طبقته وده كان الكونسبت، وده اللي طبقناه، وده اللي أخدنا عليه موافقة في أول وهن meeting. بيعرفوا كيف الطريقة اللي جبت لهم فيها الفكرة ولا؟ تقريبا أعتقد في ناس زي ندى مثلا كانت عارفة الفكرة، ولكن in general هو ده اللي أنا بحاول أفكر فيه دايما في كل مشاريع. طبعا ده بالنسبة لي هو أعلى مشروع في قلبي بالنسبة لي، لأنه فعلا الفكرة طلعت في لحظة صفاء ذهني أنا لن أنساها في حياتي. عندي سؤال لك أمير. باشن ديزاين، مشروعك القادم، أول شيء أي حالة تأمل كنت فيها لو وصلت لها الاسم الرائع؟ هي لازم، هي قصة تانية بدها حلقة تانية، لأنه الاسم رائع، تصميم الشغف، وطبعا تلعب على وتر الفاشن ديزاين. باشن ديزاين هو رسالتك. شو هي رسالتك أمير اليوم؟ من الحاجات اللي أنا برضو مؤخرا مع الكتابة ومع ترتيب أفكاري، لأن أنا واحد بعتبر أن أنا كرياتيف، والكرياتيفز فيهم مشكلة أن هم بيسموها بالإنجليش all over the place، يعني jack of all trades master of none. بعمل كل حاجة ومش معارف أركز فين في أي اتجاه، وده طبيعي بالنسبة لأي حد artist محتاج يحجم شوية العشوائية الجميلة دي في شكل يكون productive، يكون منتج. فبدأت تتبلور عندي فكرة إن أنا أستخدم الخبرة اللي أنا اكتسبتها في مجالات مختلفة كتيرة جدا، حتى لو كانت على شكل شالو ضحل جدا، بس كان عندي فرصة إن أنا أتعرض لأكتيفيتيز كتيرة جدا فنية، من موسيقى إلى رقص إلى شعر إلى تمثيل إلى ستاند اب كوميدي، إلى يعني دخلت في كل المجالات اللي فيها أي نوع من أنواع الإبداع. ولقيت إن الناس مفتقدة البحث عن الشغف الحقيقي، finding your passion. كلنا، وتعين بص على الأطفال وهم أخطر مننا، لأن الأطفال لسه في بداية حياتهم. الأطفال دايما بيتسجنوا بين حاجتين، بين الدراسة وبين الرياضة اللي بتكون فيها برضو التزام وديسيبلين وتدريب وروتين يعني يا بيروح المدرسة يا بيروح السباحة، يا بيروح المدرسة يا بيلعب كورة، يا بيروح المدرسة يا بيلعب باسكت بول. لازم يكون في انضباط في الاثنين. طب الطفل بيحب ايه؟ فين الباشن؟ فين الشغف؟ فين اللي بيخليه يحس ان هو alive، عايش؟ مش موجود كتير. وانت من خلال عملك يعني انت بتحس انك قادر انك تساعد الناس سواء كانوا اطفال او كبار انه يبحثوا عن الشغف ويلاقوه بأي مجال إبداعي؟ بصي أنا مش مؤهل إن أنا to coach people، يعني ما عنديش التعليم والسيرتيفيكيشن والديجري إن أنا to coach people، بس عندي حب الإنسانية. أنا بحب الناس، يعني الحمد لله عندي حاجة في قلبي، بحب الناس كلها in general. فبالنسبة لي هيبقى دوري في المشروع اللي أنا بفكر فيه إن أنا بس أخد الناس من إيديها أقول لهم تعالوا، جربت قبل كده تلعب بيانو؟ لا ما جربتش. تحب تجرب؟ والله ليه لأ، بس أنا عندي خجل، مش عايز ألعب قدام حد. خلاص هجيب له تيتشر وهقعده في برايفت روم يجرب البيانو يوم 2 3 لغاية لما يشوف عجبه ولا ما عجبوش. ما عجبوش ينقل على اللي بعده، الغرفة اللي بعدها فيها درامز، المكان اللي بعده فيه سالسا دانسينج، المكان اللي بعده فيه رسم، المكان اللي بعده فيه فوتوغرافي. وابدأ أعمل زي بروجرام إن أنا to take the people in a tour of creativity.
هو ده لأنه الهدف. إذا ما جربوهم ما رح يعرفوا إذا بيحبوهم أو لا. والناس كلها بتفتكر ان هي مش شاطره في حاجه لان هي ما جربتش، او حد مثلا راح مكان لقى فيه بيانو قاعد يلعب طلع صوت وحش سيء فاكتشف ان هو ما ينفعش يلعب بيانو. هو دي مش فرصه حقيقيه. الفرصه الحقيقيه انك تدي مساحه للنشاط او للآلة الموسيقيه او للنشاط الفني او النشاط الابداعي كافيه تحت اشراف بروفيشنال عشان تعرف إذا كان دي تناسبك ولا لأ. حلو. ومن خلال هذا المشروع إن شاء الله اللي رح تطرحه قريبا، وأنا حكون عن جد قلت لك إياها قبل مرة، من أول الناس اللي رح يعملوا ساين أب للبرنامج، لأنه فعلا ما في عمر وما في ليميت أبدا الواحد يتمتع بالحياة. متعة الحياة الحقيقية عن جد هي الإبداع، هي الباشن، هي كل الأشياء الحلوة اللي تحدثت عنها اليوم. أمير عطيتنا كمية طاقة إيجابية وطاقة إلهام عن جد، ودروس بكيف إنه الواحد يجدد من يغذي هالطاقة هاي ليكون شخص مبدع، سواء كان عنده مهنة بالإبداع، يعني سواء كان كرياتيف انتربرنور مثل الأشخاص يلي هذا الشو بيخاطبهم بشكل رئيسي، أو أي شخص شو ما كانت مهنته، بس حابب أكتر إنه يتعرف على الجانب الإبداعي اللي بشخصيته، اللي أنت بتقول إنه الكل عنا يا كنعمة. شكرا كتير لك أمير. أوجه رسالة سريعة بس للناس اللي في اللي دوامة الحياة منسياهم إن هم they need to take care of themselves. يعني كلنا بنمر بفترات في حياتنا، الشغل والمسؤوليات والأولاد والكذا والعيلة والضغوط المالية بتخلينا أحيانا نعيش في سايكل لا نهائية من السترس، من الضغوط والأثقال اللي على أكتافنا، وبننسى ان احنا لينا حق على نفسنا ان احنا نتبسط، ان احنا تو انجوي. فمهما كان ضغوطك في الحياة او ضغوطك في الحياة، محتاجة او محتاج تاخد ربع ساعة من اليوم لنفسك، لعشقك للحياة، للجمال، للفن. حتى لو كان مش عايز تبدع كإنتاج فن، استقبل فن، تذوق الفن، اسمع بودكاست، اتفرج على دوكيومنتري بتحكي على قصة فنان ازاي وصل اللي هو وصل له. غذي الجانب الإبداعي في حياتك أو في حياتك، لأن ده لا غنى عنه، ده مش اوبشن. ونتيجته هي ليس فقط خلينا نقول النجاح، لأنه هلأ اليوم كلياتنا عم نشوف مجتمعات وفي دول قائمة على ثقافة الابتكار والانوفيشن كلتشر وغيرها، ولكن السعادة أيضا صح. هل هي مفتاح السعادة برأيك؟ الانديفيديوال هابينس، احنا السعادة الشخصية بتاعت كل واحد فينا. وانا هستفيد ايه لما اكون انجح corporate person CEO CFO كل الثلاث حروف وفي الاخر انا جوايا انا تعيس او depressed او anxious او مش قادر استمتع بالحياة؟ مش هستفيد حاجة. انا محتاج ادور على سعادتي. وما ننساش سعادتنا، حتى لو كانت سعادة الآخرين بالنسبة لنا مهمة، سعادتنا احنا الشخصية مهمة جدا جدا. رسالة جدا مهمة. أمير كتير تمتعت باللقاء. شكرا كتير. أنا كمان انبسطت. شكرا. تسلم.